زي الفل. خلونا كده نبدا في الرود ماب اللي احنا هنتكلم فيها النهارده، او التايم لاين اللي احنا هنتكلم فيه. اول حاجه هنتكلم على الفاونديشن بيفور ذا بيدنج، الحاجه او الاساس اللي من غيره البيدنج ملوش اي لازمه. هنتكلم بعد كده عن المينينج اوف بيدنج استراتيجي، ويعني ايه بيدنج استراتيجي في جوجل ادز، ونفهمها مع بعض. هنفهم ازاي جوجل اصلا بيرتب الاعلانات قبل ظهورها، وازاي بيعمل المزايده اللحظيه على اي حد بيبحث عشان يختار مين اللي هيظهر. هنتكلم كمان عن الرايت بيزنس استراتيجي بالنسبه لكل اكونت، سواء الاكونت الجديد او الاكونت الاكزيستنج اكونت اللي عليه اوريدي بالفعل داتا. طيب خلونا كده ندخل في الفاونديشن. خلونا كده نكون فاهمين يا شباب ان ونشرح ان البيدنج نفسه هو عباره عن طريقه احنا بن اوبتمايز بيها طريقه دفعنا جوجل ادز بكل بساطه. بس لو الفاونديشن او الاساس نفسه من البدايه واقع، البيدنج ملوش اي لازمه ومش هيحل لك اي مشكله. تمام. يعني قبل ما تفكر في بيدنج اصلا فكر في الاساس اللي شغال عليه الاكونت بتاعك واليو اكس بتاعت العميل بتاعك. تمام. زي مثلا الاكونت ستراكشر، حاجات هتفكر فيها الاكونت ستراكشر. هتفكر في الاوفر ان هو يكون اسيستبل اوفر، ان هو يكون عرض مغري للعميل، ان هو ما يفكرش اصلا ان هو يسيب الويب سايت ويمشي، على الاقل يشتري او تحقق الكونفرجن ريت يكون عالي عندك. فده حاجات ممكن تركز عليها او محتاج انك تركز عليها من البدايه. الكونفرجن تراكنج من الحاجات المهمه جدا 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 جدا، لو بشوف فيها اكونتس كتير قوي مش عاملاها صح، وبيبدا يدفع او يفضل بيدفع فلوس لجوجل ادز، هو بيحقق مبيعات بس مش بيتراك الكونفرجنز دي، او حتى مش بيتراك الفاليو بتاعت الكونفرجن. حاجه تاني برضو الكيورد ستراكشر. حاجه تاني برضو الويب سايت يو اكس والبادجت يا شباب. فبكل بساطه انت لما بتعمل بيدنج استراتيجي انت مش بتحل مشاكل الفانل انت بس زي ما تكون بتقول لجوجل انا عاوز ادفع المبلغ ده وعاوز اجيب منه الهدف ده بالداتا اللي عندك. يعني من الحاجه اللي انت كنت بتحققها لي كتير قبل كده، اوبتمايز انك تحقق لي الهدف ده كذا مره، او انا عاوز اجيب السي بي اي بكذا او الرؤاس بكذا، او عاوز اجيب عدد كبير قوي من الكونفرجنز او كونفرجن فاليو اللي انت جبت لي منه قبل كده بالمناسبه. بس لو الداتا اللي بياخدها جوجل عندك الداتا دي مضروبه او هشه، فالاوتبوت بكل بساطه هيكون سيء ومش هيعجبك. تمام. يلا بينا كده ندخل على الجزء بتاع وات مين اوف بيدنج استراتيجي. يعني ايه بيدنج استراتيجي بكل بساطه؟ افضل قصه هتوضح البيدنج ليكم، وهي تخيل معايا ان عميل او في شخص بيعمل بحث على جوجل على حاجه معينه. تمام. فاللي بيحصل من جوجل ادز حاجه اسمها ريل تايم اوكشن، مزاد لحظي. جوجل بيعمل مزاد لحظي في فيديو من الثانيه، في ثواني معدوده اصلا مش بيكمل ثواني. والكامبيز نفسها او الاعلانات اللي المفروض هتظهر على الكلمه دي بتتصارع مع بعض على الظهور للعميل المحتمل. يعني عميلك المحتمل الاعلانات دي كلها بتتصارع عليه، لان جوجل يعني مش هيظهر 100 اعلان مثلا للعميل في نفس الصفحه. اكيد هو بيظهر عدد محدود جدا ليميتد من الاعلانات في الصفحه اللي بتقابل اليوزر او البوتنشال او العميل بتاعك المحتمل ليك. طيب، بيفوز في المزاد ده، اللي هو بيفوز في المزاد ان الاعلان اللي بيظهر بيفوز عن طريق ايه؟ عن طريق ان هو البيدنج بتاعه معمول بشكل افضل، ومش بس بيعتمد على البيد، كمان هنتكلم في حاجه تانية هشرحها قدام، زي اللي هي الرانك، الاد رانك. طيب خلينا نتكلم عن ان البيدنج استراتيجي بكل بساطه هي الطريقه اللي هتدفع بيها في المزاد، والهدف اللي هتدفع عشانه عشان تحقق الهدف اللي هتدفع عشانه، سواء كونفرجن، رؤوس، كليكس، امبريشنز، او ايا كان. طيب خلينا كده نتكلم برضو، طب جوجل بيرتب الاعلانات ازاي وبيخلي اعلان يظهر قبل اعلان؟ عن طريق حاجتين: الماكس بيد والكواليتي سكور. الكواليتي سكور والماكس بيد. انا اسف انا قلت قبل كده الاد رانك، بس هي الكواليتي سكور. طيب هنا بيجي دورنا كبرفورمانس ماركتيرز، واحنا الفكره ان هنا مش بندفع بس عشان يعني في جوجل مش بيتعامل مع العميل اللي بيدفع بس ان هو العميل اللي هيترانك. يعني لو انا مثلا كعبد الرحمن هدفع لجوجل فلوس كتير مثلا او ماكس بيد. انا اسف شباب لحظه واحده. معلش بس عشان كان في صوت جنبي. طيب الفكره ان انا جوجل بس مش بيتعامل معايا على اني فلوس، على ان حد بديله فلوس وبيخلي اعلان يظهر. لا، في حاجات تانية بتتحكم في ظهور اعلاني، زي الكواليتي سكور والماكس بيد اللي انا هدفعه لجوجل. وده كله بيساوي الاد رانك اللي بيديهولك جوجل علشان يقيمك ويشوفك انت هتظهر ولا مش هتظهر في المزايده، او الريل تايم اوكشن اللي هو عامله دوت.
والماكس بيت ده يا شباب يعني في حاجه انا عاوز اسالها لكم سريعه. احنا كده قلنا ان هنا قلنا الاد رانك بيساوي كواليتي سكور في الماكس بيت. تفتكروا يا شباب في معادله الجوده بتاعت جوجل، الماكس بيت اللي هو بيستخدمه جوجل في ان هو بيحسب الجوده ونقاط الجوده بتاعت الاعلان بتاعك، تفتكروا الماكس بيت ده هيكون هو التارجت سي بي اي او التارجت رؤاز، ولا هو السي بي سي، ولا ايه؟ ده سؤال ليكم، مستني اجابته منكم بصراحه. شباب انا هنا سالت سؤال، حد عارف الاجابه ولا ايه؟ طيب في حد عمر اهو بيقول لي تارجت سي بي اي الهدف المحطوط، هي بتقول لي سعر النقره، سي بي سي، سي بي سي، تارجت سي بي اي، سي بي سي. ممتاز جدا، في كذا حد بيقول سي بي سي، سي بي سي. حلو قوي. طيب بكل بساطه يا جماعه هي سي بي سي فعلا. يعني انت حتى لو انت حاطط لجوجل تارجت رو از او تارجت كونفرجن فاليو مثلا، سوري، او تارجت سي بي اي مثلا، او ماكسمايز كونفرجن فاليو، او ماكسمايز كونفرجن، فهو في النهايه برضه بيحسبها على سي بي سي في المزايده معاه، بيحسبها على تكلفه النقره، انت ناوي تدفع كام من الاخر. فهو عن طريق معادله كده بيبدا يحسبها عن طريق اكسبكتد، ان العميل اللي دخل ده عمل لك كليك، متوقع يشتري منك بكام، على حاجات كتير قوي، في معادله كده كبيره بيحسبها، ممكن ابقى انزلها في الجروب. وبناء عليها بيبدا يقرر انت هتدفع كام او انت بتدفع كام بالبلدي كده. تمام. وهنا ده شكل ازاي جوجل بيرتب اصلا ظهورك كشخص في المزايده، او اللي هي ريل تايم اوبشن. مش شرط تكون بتدفع كتير يا جماعه علشان تترانكوا او تظهروا انتوا. ممكن يكون انت بتدفع سعر قليل، زي مثلا العميل، اول عميل دوت اللي هو او اول شخص اليوزر اللي هو بيبيد ب 2 دولار، حرفيا هو ظاهر اول واحد. ليه؟ عشان الكواليتي سكور بتاعه مقفل كواليتي سكور بكل بساطه، خد ادرانك كويس. العميل التاني بيدفع اعلى منه بس واخد كواليتي سكور قليل، فبيظهر تاني واحد بس عشان البيت بتاعه. يعني في النهايه برضو اللي بيدفع اقل هو اللي ظهر. تمام. حاجه سريعه انا هشرحها لكم وتفهمكم موضوع البيدنج استراتيجي. تخيلوا معايا كده ان في حد آه بكل بساطه بيبحث عن افضل شنطه، تمام، افضل شنطه رجالي، تمام. في اللحظه دي جوجل بيعمل الريل تايم اوبشن بتاعه او المزاد اللحظي في اجزاء من الثانيه. يعني من ضمن مثلا 100 اعلان كان المفروض هيظهروا في جوجل ادز للعميل ده، ممكن يظهر بس بسبب الكلمه دي مثلا العدد اللي هو يعني الافضل، فهو جوجل مش هيظهر كله. تمام. فجوجل بيبدا يعمل الاوبشن دوت عشان يشوف مين الاقدر ان هو هياخد السبوت ده ويظهر، ومين هيدفع كام. بكل بساطه. طب جوجل بيقرر ده بناء على ايه؟ زي ما احنا قلنا، بناء على الكواليتي سكور وبناء على البيت بتاعك. ففي الكواليتي سكور مثلا انت الاد فورمات نفسه، الاد فورمات بيتحكم برضو في الرانك اللي بيديه لك جوجل، سواء الهيدلاينز والديسكريبشنز والاكستنشنز والكيوردز اللي انت حاططها هل هي مطابقه للبحث ولا لا. وهنا كل ما اعلاني بيكون واضح وجذاب للعميل، كل ما ده بيديني نقطه في الرانك اللي بيعمله لي جوجل بكل بساطه. يعني لو حد مثلا بيستخدم كلمه افضل شنط رجالي، حد بيبحث عميل بوتنشال، وانا عامل اعلاني شنطه جلد رجالي بتوصيل مجاني مثلا، انا كاتب كده في الهيدلاين او بخصم او مش عارف باي حاجه تاني تميز باي حاجه، وفي المنافس بتاعي عامل شنط باسعار خاصه، تفتكروا مين اللي هيكسب في الاوبشن؟ انا بكل بساطه، انا اقرب للظهور منه في حاجات كتير قوي. تمام. حاجه تاني برضو الريليفنسي او الصله اللي هي الكلمات اللي انت حاططها، هل هي ليها صله اصلا بالهيدلاينز والديسكربشنز اللي انت حاططها ولا لا. زي ما احنا قلنا ان جوجل اصلا مش هدفه ان هو ياخد فلوس بس من الادفيرتايزر، لكن كمان هو عاوز يحافظ على تجربه المستخدم، عاوز يحافظ على محمد واحمد وكريم اللي بيدخلوا يسيرشوا عنده دايما. فهو دلوقتي بيشوف هل اللي عنده فعلا مناسب ان هو يظهر للشخص ده، هل الصفحه اللي ورا الكليك اللي هو هيضغط عليها بتكمل نفس الفكره اللي هو قالها، بتكمل نفس الفكره بتاعت الهيدلاينز والديسكربشنز، ولا هيروح على صفحه ثانيه خالص. هل الصفحه دي تجربتها كويسه ولا هي بطيئه ومش عارف ايه، وهتخلي اليوزر بتاعي يندم على التجربه ان هو عمل كليك مثلا على الاعلان ده والكلام ده كله. فدي بكل بساطه اسمها الكواليتي سكور، انا بسطتها وشرحتها ببساطه. فهنا دي الكواليتي سكور.
وانت ناوي تدفع كام البيد. تمام. واحنا شرحنا البيد من شويه. طيب هندخل سريعا كده. ممكن ناخد الاسئله سريعا عن اللي فات، لو في حد مش فاهم حاجه يقول لي انا معاكم. شباب اي حد هيسال اي اسئله يكتبها لي في الكومنت وانا هجاوب عليها على طول. شباب لو في اي اسئله ليها علاقه باللي احنا شرحناه يا ريت حد يعني لو حد هيتفضل يعني يسال. انا معاكم. بس يفضل يعني ما تكونش حاجه بعيده عن اللي احنا شرحناه عشان ما نتوهش بس في السيشن. جاي لها يا احمد، دي نستخدم كل استراتيجيه امتى؟ طيب شمس ممكن اعرف طيب ايه اللي مش فاهمه او مش فاهماه في البيدنج؟ عمر حاضر هشرح السؤال بتاعك لسه داخلين عليه. يعني البيدنج اساسه، يعني البيدنج اساسه ماك سي بي سي لو حاطينه تارجت سي بي اي. لو قصدك انت حاطه تارجت سي بي اي يا محمد، هو اصلا يعني انت حاطه تارجت سي بي اي فهو اصلا جوجل بيحول الحسبه دي كلها يشوفوا في النهايه السي بي سي بتاعك بكام بكل بساطه. عندي جزئيه سعر النقره هيختلف من نوع الاعلان وهدفه. يعني ايه عندي جزئيه سعر النقره هيختلف من نوع الاعلان وهدفه؟ هو بيزد اون كيوردز. بيزد اون كيوردز. انت بتحدد الماكس سي بي سي اللي انت هتدفعه. ابدا اعملها امتى على الاكونت لو لسه الاكونت جديد؟ تارجت الوقت تارجت سي بي اي هنشرحها دلوقتي حاضر. انا لما بعمل اعلان عن حالات ناجحه والحد الاقصى $2 بيختار ازاي كلمات تارجت سي بي اي قصدك لو الحد الاقصى بيختار ازاي كلمات بسمتين مختلفه بناء على ايه؟ مش عارف لو قصدك على السي بي اي ولا قصدك على ايه. لو براند اي كوميرس ايه احسن بيدنج استراتيجي؟ مش على حسب الاكونت نفسه. كارت سكور بيأثر على الحساب ككل. طبعا بيأثر على الحساب ككل. بيأثر على الحساب ككل. يكفي انك تعرف ان الكواليتي سكور لما بيبدا يقرب من العشره بيجيب لك السي بي سي بسعر اقل، ولما يكون قليل عن السبعه مثلا او السته بيبدا يضرب لك السي بي سي في الهواء حرفيا، بتطلع او السي بي سي معاك، فاللي بالتالي بيأثر على الكوست بير كونفرجن اللي انت هتجيبه. هل التارجت سي بي اي بيجيب لي متوسط اللي بحطه؟ لان انت حمله حددت التارجت جابت لي تكلفه عاليه جدا. لا لا، هو بيحسبها بناء على حاجات كتير قوي التارجت سي بي اي. بناء على يعني خليك واقعي في التارجت سي بي اي. انا هشرح الكلام ده قدام، بس خليك واقعي في التارجت سي بي اي. ما تبقاش مثلا اخر 30 يوم جايب التارجت سي بي اي مثلا ب 100 جنيه مثلا سي، وتروح تعمل له كامبين تاني تحط له تارجت سي بي اي ب 30 جنيه. فده هتلاقيه برضه ضرب في الهواء، يا اما ما جابلكش والحمله اتخنقت، يا اما بدا يصرف وخلاص حرفيا. لو في كلمات جايبه كواليتي سكور كويس. طيب انا يعني هنوقف دلوقتي الاسئله. انا هجاوب على الحاجات دي ونوقف دلوقتي الاسئله ونكمل في الجزء الثاني سريعا. يعني كواليتي سكور ما يزيد كل ما يكون مصلحه الاعلان. كل ما الكواليتي سكور بيعلى طبعا كل ما يكون افضل، وكل ما يقل وكل ما يكون حاجه مش حلوه. الكواليتي سكور باي ذا واي بيكون بيزد اون كيوردز بيكون من 10. بيديك تقييم جوجل من 1 ل 10. ماكسمايز سي بي سي ولا اكونت جه لازم ابدا بماكسمايز سي بي سي. اه وهنيجي دلوقتي نتكلم في الماكسمايز سي بي سي. طيب طيب طيب. زي الفل انا هكمل عشان ما نقفش في الحته دي كتير. واي حد معاه اسئله نتكلم فيها قدام باذن الله. طيب الجزء اللي انا هتكلم فيه ممكن يا شباب الاسئله نكمل فيها برضو في الاخر، هيكون في جزء تاني اسئله ان شاء الله قبل البريك اللي احنا هناخده. طيب خلونا كده بكل بساطه. طيب هو في حد بيقول لي هنصلي العشاء صلاه العشاء تقريبا الساعه 9 حاضر. هنقف ان شاء الله على الساعه 9 بالظبط هنصلي العشاء ان شاء الله. طيب ازاي نختار البيدنج المناسبه حسب مرحله كل اكونت؟ ازاي نختار البيدنج المناسبه حسب كل مرحله اكونت؟ طيب خلينا بكل بساطه نقسم الاكونتس لتو، يعني تو تايبس اكونت
جديد واكونت حالي. اكونت انا شغال عليه وفي داتا اوريدي، واكونت جديد انا لسه شغال عليه ومستلمه. تمام. طب لو الاكونت جديد، خليك فاكر يعني، وخليك ركز على الحته دي قوي، ان هدفك في الاكونت مش انك تكون بروفيتبل او تحقق ارباح كتيره من الاكونت كبدايه. كبدايه على الاقل اول فتره من فترات الاكونت، فهدفك الوحيد هو انك تجمع داتا، تعرف جوجل مين هو عميلك المحتمل، تعرف جوجل معلومات عن عميلك بشكل مظبوط. هتعرفه ازاي؟ عن طريق انك تختار الكيوردز، تجرب، تبدا تشوف ايه الحاجه اللي بتجيب لك سي بي سي كويس، تشوف ايه الحاجه اللي تبدا حتى يكون فيها انتنت، بتدخلك ناس فيها انتنت ان هي تشتري منك، او الحاجات دي كلها، وتبدا توبتمايز على الجزئيه دي لغايه ما تبدا توصل لمرحله انت بتحقق فيها مبيعات اصلا. فدايما دايما اول 90 يوم تقريبا بيكون الاكونت في مرحله اللي هو انت هدفك تجمع داتا وتجمع كونفرجنز. تمام. مش هدفك تجمع كونفرجن فاليو وتجمع مش عارف رؤاز والكلام ده كله خالص خالص خالص. انت هدفك تجمع داتا، ولو جا كونفرجن في الطريق انت وماشي في 90 يوم دول، زي الفل، عظيم جدا. لو ما جاش انك برضه بتسعى انك تدور، وانك تشوف الكيوردز الصح، وانك تظبط الهيدلاينز، وانك مش عارف تشوف الكيوردز مش بتجيب لك، وحاجات كتير جدا، وتظبط الكواليتي سكور وحاجات كتير جدا. محتاج تظبط الحاجات دي كلها، والكونفرجن كده كده هتيجي في الطريق، دي اول حاجه. بس ما تبداش برضه تسعى انك تجيب رؤاس كبير في البدايه. تمام. لان برضه هنعرف مع بعض دلوقتي ان جوجل اصلا ازاي بيجيب لك الرؤاس، ازاي بيجيب لك التارجت اللي انت بتحطه له. يعني انا كعبد الرحمن لو حطيت لجوجل ادز مثلا تارجت رؤاس 500%، اللي هي تقريبا 5 في السوشيال ميديا، شباب الناس اللي مش عارفه جوجل ادز، تقريبا لو انا مش محقق ال 500% دول اخر 30 يوم او اخر فتره مثلا، في مثلا محقق رؤاس اكشوال 150%، اللي هي 15 واحد ونص تقريبا. حرفيا جوجل مش هيعمل حاجه بال 500 دول، يا اما كمان هتلاقيها واقفه ومش بتظهر اصلا، فجوجل موقفك خالص بسبب ان انت مديله حاجه قليله قوي، قصدي تارجت عالي قوي عليه على اللي انت بتجيبه اخر فتره معينه. يا اما هتلاقي الحمله بدات تصرف، ده كيس تاني خالص وحصلت معايا كتير، هتلاقي الحمله تصرف مع نفسها بقى. يعني بيبدا يمشي جوجل يقول لك ده في بوتنشال هنا للعميل ده، فيجيبه لك بكليك عالي قوي مش عارف ايه، فتلاقيه ضربت منك بالمره والكوست طلع منك خالص. فهنا برضو بنبدا نحط في الحسبان الموضوع ده. فيفضل في المرحله دي ازاي تبدا البيدنج بتاعك. في المرحله دي ابدا بالسي بي سي، ابدا ماكسمايز سي بي سي. ومهم قوي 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 يا شباب تحطوا ماكس للسي بي سي بتاعك. يعني انت مثلا خلاص انت عملتها ماكسمايز سي بي سي، انا هاجي اشرح دلوقتي وهوريكم الاكونت ازاي تحط لها السي بي سي، الماكسمايز سي بي سي، انا اسف، الماكسيمم سي بي سي، الحد الاقصى اللي ما تعدوش الحمله. لان احيانا هنكتشف مع بعض ان قد ايه لما اعلانك بيكون بيظهر وانت حاطط مثلا السي بي سي بتاعك اللي هو الماكسمايز سي بي سي مش عارف ايه، فبقول مثلا بيجيب لك كليك مش عارف ب 5 ريال، 2 ريال، 3 ريال، حتى لو انت حاطط تارجت سي بي سي مش عارف ايه ب 2 ريال، 1 ريال، 3 ريال، الكلام ده كله. ممكن تيجي في يوم تلاقي نفسك جوجل جايب لك كليكايه واحده وانت البادجت بتاعك حاطه مثلا 100 ريال، ب 100 ريال. وحصلت كتير قوي، وحصلت كتير قوي حرفيا معايا ومع ناس كتير محترفه والكلام ده كله. فمهم قوي تخلي بالك من الجزئيه دي، انك تحط ماكسيمم سي بي سي. طيب. ودايما زي ما قلنا في المرحله دي اختبر وعدل بناء على الارقام، ما تعتمدش على جزئيه ان انا بس هثبت على الاسطمبه دي للاعلان، الهيدلاين دوت والديسكربشن دوت، جاب ما جابش ما جابش، حتى ما جابش سي تي ار مش مشكله، مش عارف ايه، اللي ما جابش سي تي ار كويس والكلام ده كله مش مشكله، لا لا خالص خالص، والكواليتي سكور وكل حاجه. مهمتك في المرحله دي تبدا تراجع الاداء العام للاكونت. انت معاك حرفيا من 30 ل 90 يوم تبدا تراجع فيهم الاكونت والاداء والكواليتي سكور اللي ظابطه والكواليتي سكور مش حلوه، الهيدلاينز ايه الكويسه وايه اللي مش كويسه، الايمجز مش عارف ايه حاجات كتير جدا. ابدا فوكس على الحاجه دي في البدايه. تمام. طيب. انا دلوقتي هشرح معاكم على اكونت، هفتح دلوقتي اكونت جوجل ادز عشان اوريكم كم حاجه انا شرحتها. زي ما احنا قلنا دلوقتي مراجعه سريعه على اللي انا اتكلمت فيه، ما تدورش على الربحيه في البدايه، خصوصا لو انت شغال لسه الاكونت جديد. هدفك هو انك تجمع داتا، تفهم جمهورك، وتخلي الحساب يوصل لمرحله ان هو خلاص اتعلم عن الاودينس بتاعك او عن الجمهور بتاعك. تمام. افضل استراتيجيز زي ما احنا قلنا في البدايه المانيوال سي بي سي او الماكسمايز كليكس. طيب. والحاجات دي كلها باي ذا واي يا جماعه انتوا هتجيبوها من الكيورد بلانر. تدخل على الكيورد بلانر عندك في جوجل ادز، هيديك التكلفه الحقيقيه لكل كلمه مفتاحيه. تمام. تكلفه النقره، وابدا حط متوسط بناء عليه. تعالوا ندخل نبص على الحاجات دي كلها مع بعض دلوقتي.
كده شاشه جوجل ادز واضحه بالنسبه لكم يا شباب؟ زي الفل. طيب تعالوا كده ندخل نشرح الكام حاجه اللي انا اتكلمت فيهم دلوقتي. يعني لو دخلنا خلينا مثلا الكامبين بتاعتنا سيريز مثلا، وهخليها سيرش دلوقتي. بسم الله. في مثلا سيرش، مش عارف جوجل لخبط ولا إيه. بدل الاولويه ده مثلا. طيب بسم الله. هنكمل زي ما احنا، على طول على طول على طول على طول. تمام. تعالوا مثلا احنا اخترناها هنا كليكس. زي مثلا احنا اخترنا كليكس. انت هنا خلاص، انت قلت له مثلا انا هديك مثلا سي 10 دولار في اليوم او 10 ريال في اليوم، ايا كان المبلغ اللي انت هتديه له، اصرفه لي. اصرف لي المبلغ ده كله. زي مثلا الماكسمايز او الافرج بتاعك مثلا من جوجل الكيورد بلانر، انت جبته مثلا ان هو 2 ريال مثلا. ريال. 2 ريال. تمام. فهو هنا المتوقع الاكسبكتد هيدخلوا لك 10 كليكس. تمام. لا ده في يوم ممكن اصلا يكون المزايده او البيدنج او سوري الاوكشن على الكلمه دي كبير قوي او عالي قوي، فتلاقي جوجل صرف لك ال 10 ريال دول او 10 دولار على كلمه واحده بس، وخلاص الميزانيه خلصت بتاعت اليوم. وحط بقى على سكيل كبير، حط بقى على سكيل كبير، وحصلت مع اكتر من حد اعرفه مشهورين جدا في جوجل ادز قدام عينيا والله. ان هو مثلا البادجت كان حاططها مثلا تقريبا يعني، كنت شايف والله العظيم بادجت كانت محطوطه 500 دولار في يوم. تمام. جابت تقريبا حوالي 4 او 5 كليكس. تخيلوا جابت الكوست بير كليك بكام؟ يعني اقسم كده العدد ده كله، هتلاقي كليك جايبه له ب 100 دولار تقريبا، اللي هي تقريبا 5000 جنيه. ده كليك وما جابتش ولا مبيعه. لان جوجل احيانا بيبدا يوصل لمرحله ان هو يبدا خلاص، لان هو بيبقى ماشي على الجوريزمز وماشي على داتا بيبدا يحللها للعميل اللي داخل. فبيبدا يقول لك مثلا العميل ده ده بناء على العميل ده ان هو دخل على الصفحات دي قبل كده، ودخل في الوقت ده والوقت ده والوقت ده، واشترى المنتج ده قبل كده، والعميل ده بيدفع كده ومش عارف ايه. العميل ده مرشح بشكل كبير جدا ان هو يظهر، ان هو يشتري. فلما بيلاقيك انت مديله فاتح له الصرف او الماكسمايز، مش حاطط له ماكسيموم كليك، كوست بير كليك سوري، فهو بيبدا يطلع انا مش مشكله اصرف النمبر او المبلغ ده كله علشان اجيب العميل ده. العميل ده هيجي منه. فاحيانا بنسب كبيره جدا لان دي الجوريزمز مش انسان او مش حد اكيد. العميل ده مش بيشتري، خلاص بيقلش بيخرج. البس انت في المبلغ اللي انت جوجل خلاص قرر ان هو يصرفه. لو ما جاش اي كليك لاخر اليوم، خلاص تلبسه بالمبلغ ده اللي انت حاطه 100 دولار 200 دولار. خلاص لبست بيه في كليك. ما جابتش جابت خلاص. حظك بقى. هو ملوش دعوه، هو ماشي على ارقام، بناء على ارقام وداتا هو بيحللها ومش عارف ايه، واي اي وحاجات كتير جدا. فعلشان كده عشان تضمن افضل سير للاكونت بتاعك في جوجل ادز، لو انت هتشتغل بالطريقه دي، سيت ماكسيمم كليك. هنا بيقول لك حط الماكسيمم سي بي سي، الكوست بير كليك سوري. مثلا انا هنا هروح على جوجل كيورد بلانر يا شباب اهو. بسرعه، انا مش عارف ليه هو مش راضي. بسم الله. بصوا كده، سي انا فتحت هنا جوجل كيورد بلانر، انا كتبت ساعات، ببحث عن ساعات، سي انا شغال دلوقتي على اي حاجه ساعات. هنا اصلا جوجل بيديك الرقم بتاع اللي انت هتجيبه تقريبا في التوب بيج هتدفع كام، وفي اللو بيج او سوري الهاي رينج واللو رينج، اللي هو التوب بيج، المبلغ الاقصى مبلغ انت ممكن تدفعه على الكلمه دي، واقل مبلغ انت ممكن تدفعه على الكلمه دي. فانا مديني من جنيه تقريبا لغايه 9 جنيه. تمام. فانت خليك في المتوسط، مثلا انت ممكن في حد يحط له 9 جنيه، ما تطلعليش بره ال 9 جنيه، انت مش قايل لي المبلغ ده كده. وهنا دي كمان اعلى كلمه، في كلمات تاني الماكسيموم بتاعها 2 جنيه تقريبا ومش عارف 7 جنيه، وفي حاجات اعلى. فانت بتبدا مثلا بناء على الارقام بتاعتك، وبناء على الكيورد ريسيرش بتاعك، وبناء على الداتا اللي انت هتحطها وتضيفها في الشيت، تبدا تعمل زي كالكيوليت الارقام بتاعتك، وتشوف ايه الكلمات اللي انت فعليا هتشتغل عليها. ما تبداش تعتمد على الارقام دي على طول. الارقام دي ما هي الا مؤشر. هتبدا تبني الارقام بشكل مبدئي. بعدين هتبدا تسحب الداتا دي كلها في شيت، وتبدا تكالكوليت الارقام بتاعتك، وتشوف الافرج بتاعها كام للكلمات الفعليه اللي انت هتشتغل عليها. خلاص. في مثلا خلاص انت اخترت مثلا، عرفت ان هتصرف 5 جنيه تقريبا سي بي الماكسيموم سي بي سي. تمام. انا هنا عرفت ان انا هصرف ماكسيموم سي بي سي 5 جنيه. آه معلش انا الشاشه عندي مش عارف اتنقل فيها بسهوله. اهي انا هاجي هنا هقول له 5 جنيه. انا عاوز الماكسيموم 5 جنيه، ما تعديش ال 5 جنيه. تمام. ده مش معناه ان هو يحقق ال 5 جنيه يا شباب، ده معناه بس ان انت مديله اريحيه لغايه ال 5 جنيه. اصرف براحتك براحتك براحتك، بس لما تحس انك هتعدي ال 5 جنيه في الكليك ما تجيب. يعني اخر خمسه، ما تعديليش الخمسه، ما تعديليش في 7 وفي 10 ومش عارف ايه.
احنا كنا واقفين في جزئيه ثواني بس اغير اللغه language. هنا احنا كنا واقفين في جزئيه الماكسيمم سي بي سي، وقلنا ان احنا لازم نحط او ضروري نحط ماكسيمم سي بي سي لو هنشتغل بالطريقه دي عشان الميزانيه ما تهربش مننا والكلام ده كله. بس خلينا نكون فاهمين برضو ان الطريقه دي او طريقه ان انا اخلي الكامبين شغاله بالطريقه بتاعت السي بي سي والكلام ده كله، انها محتاجه اداره يدويه معقده شويه لو الحملات كتير، تصلح حملات كتير شويه. فهتضطر انك، وخصوصا كمان لو انت عاملها مانيوال بناء على الكيوردز اللي انت ضايفها، فهتحتاج شويه اداره معقده نوعا ما لو انت عندك كيوردز كتير. ومن عيوبها برضو ان انا مش هقدر استفيد بشكل كبير قوي من الالجوريزمز بتاعت جوجل ادز، وان هو بيحلل العميل بتاعي وبيتعلم والكلام ده كله. فعشان كده بكون ركنت الاي اي على جنب حرفيا. بس خلي بالكم لو هنا بعملها بيزد اون كيوردز، يعني لو دخلت كده على الكيوردز عندك في الحمله بتاعت السيرش، هيدي لك خيار انك تخلي لها ماكسيمم سي بي سي، او انك تحط لها تارجت والكلام ده كله في السي بي سي انت عاوز تحققه. فهنا انت كانك بتقول ركنت الاي اي على جنب خالص، بتقول انا عاوزها بالسعر ده بس، ما تجيبليش اعلى منه خالص لكل كلمه. فده من عيوب الطريقه دي، لا مش من دي، من الطريقه الثانيه لو انت هتخليها بيزد اون كيوردز. تمام. طيب امتى زي ما احنا قلنا نستخدم الطريقه دي؟ لما يكون معانا بادجت صغيره او الاكونت جديد ماشي معانا جديد، فاحنا بنحاول نلم داتا ونظبط الاكونت بتاعنا وبنعمل ليرن بشكل كبير جدا. طيب ازاي يا شباب السمارت بيدنج بيشتغل، وازاي بيقدر يفهم العميل بتاعي او العميل البوتنشال كلاينت بتاعي؟ حد كان هيدخل يشتري مني، ازاي جوجل اصلا بيفهم الناس دي؟ ازاي جوجل بيفهم الناس دي؟ حد عارف ازاي جوجل بيفهم الناس دي؟ بص انا شايف الافضل خليها بيزد اون الكامبين كلها زي ما احنا عملنا من شويه. لو انت هتحدد السي بي سي، لا حد بيسالني دلوقتي الشباب، احدد السي بي سي دوت بناء على الكامبين كلها، لو انا هخليها سيرش مثلا او اخليها بيزد اون كيوردز، هو على حسب. بس انا شايف الافضل تخليها كامبين. دي من طريقتي انا وشغلي اللي انا بشتغله بصراحه. من سلوكهم. طب حد عارف سلوكهم اللي هو ايه؟ هي عباره عن هي عباره عن سيجنالز فعلا زي ما انت قلت يا شباب، او اشارات جوجل بيفهمها عن العميل بتاعي. طيب السيجنالز دي زي ايه؟ زي سجلات خلينا اشرحها انا برضو سريعا. زي سجلات التحويل العميل ده الفتره اللي فاتت دي كلها، العميل ده عمل كونفرجن فين قبل كده، اشترى ايه قبل كده، دخل على موقع زي ايه قبل كده، اللوكيشن بتاع العميل ده، عدد مرات النقر، الكليكس اللي عملها قبل كده في اي صفحه، بيقرا فين اكتر حاجه، مهتم بايه، نظام التشغيل اللي هو داخل عليه. حاجات كتير من دي، حاجات كتير جدا جدا جدا. ممكن لو قعدنا من هنا لغايه بكره مش هنفهمها ومش هنفهم التعقيد اللي بيحلل بيه، لان برضو دي الجوريزمز شغاله وبرمجه ومش عارف داتا بيبدا يضربها في بعض ويطلع ومش عارف ايه. وفي الاخر بيبدا يستقر ان العميل ده ايه، والعميل ده بوتنشال ولا لا، وهو هل هيشتري منك ولا لا، ولو دخل هيشتري ولا لا كمان، او كم كمان الافريج اوردر فاليو اللي ممكن يشتري بيه. تمام. علشان كده جوجل حتى لما تخلي له كليكس والاكونت عندك متعلم، يعني الاكونت عندك كليرند بشكل كبير جدا وشغال بقاله فتره، وتخلي له كليكس برضو الهدف، احيانا بتبقى مش حلوه، احيانا بتبقى سيئه، لانك بترجع جوجل تاني خطوات كتير لورا، بتقول له خد اتعلم تاني من جديد، ودي مش افضل حاجه بصراحه. افضل حاجه زي ما احنا قلنا ان هي في الاكونت الجديد. طيب خلينا كده نكمل. خلينا اكمل. انا هنا كنت في الجزئيه دي. طيب سريعا برضو يا شباب، قولوا لي انتوا فاهمين ال البيدنج استراتيجي في جوجل ادز ولا لا، اللي هي كونفرجنز والكونفرجن فاليو والكليكس والامبريشن شير، ولا اشرحها بسرعه الحاجات دي كلها، ولا اشرحها بسرعه؟ انا طبعا هشرح، بس هشرح كنت لو انا ناوي اشرح هشرح على طول الاستراتيجيز واشرح نعمل ايه. اه اشرحها تمام. خلاص. خلاص حاضر برضه اشرحها، عشان في معانا شباب داخله جديد معانا، وفي ناس لسه جديده في جوجل ادز. هشرحها بسرعه. حاضر. تعالوا ناخدها من الاول، من ال مش تفرق. تعالوا ناخد الكونفرجنس. الكونفرجن هنا انت بتكون عامل كونفرجن تراكنج، هدف انت قايل لجوجل ادز انا عاوز احققه، وغالبا لو انت شغال اي كوميرس هو البيرشيس. الكونفرجن بتاعك بيكون البيرشيس. تمام. يفضل يا شباب في الكونفرجن تراكنج تعمل كونفرجن تراكنج بتاعك صح. لو انتوا حابين اعمل سيشن عن الكلام ده، يا ريت تكتبوا لي في الجروب مش هنا عشان اخد بالي. هفتح الجروب بعد السيشن عشان اخد ارائكم وكده.
فقولوا لي ان احنا عاوزين سيشن كونفرجن تراكنج لو محتاجين. تمام. مهم جدا لو انت شغال على الاستراتيجي دي بتاعت الكونفرجنز، انك تكون على الاقل سواء كونفرجن او كونفرجن فاليو تكون على الاقل محقق على الاقل 30 كونفرجن اخر 30 يوم. ده على الاقل، على الاقل تكون محقق العدد ده عشان الاستراتيجيز دي تظبط معاك. وكمان يا سلام لو انت يعني عندك عدد حلو من الداتا ومن المبيعات ومش عارف من السي بي اي، فانت تبدا تشغل الحاجات دي لما الكامبين بتاعتك تكون جايبه على الاقل 30 كونفرجن اخر 30 يوم. طيب الكونفرجن فاليو هنا انت بتقول لجوجل ايوه ماشي انا عاوز اجيب كونفرجنس او مبيعات بس عاوز اجيب قيمه عاليه. انت لو دوست عليها اصلا دي ماكسمايز كونفرجن فاليو، دي عباره انت بتقول لجوجل انا عاوز اركز على القيمه، مش عاوز اركز بس على المبيعات، انا عاوز اركز على القيمه. ان انا اجيب بدل ما العميل ده، لو تاخدوا بالكم من شويه احنا قلنا جوجل بيدرس الناس دي بناء على السيجنالز ومش عارف ايه، فجوجل شاطر جدا ان هو عارف مين العميل اللي بيشتري بمبلغ كبير جدا ومين العميل اللي بيشتري بسعر قليل ومين العميل اللي بيدخل وبيخرج ومين العميل المتردد، حاجات كتير قوي بيكون دارسها اصلا على العميل. بالمناسبه جوجل من اشطر البلاتفورمز في حته اللي هي البيدنج استراتيجي والمزايده والكلام ده كله. هنا جوجل بيفهم العميل ده داخل يشتري بمبلغ كبير فبيديهولك بناء على ال الهدف اللي انت حاطه وبناء على الداتا الكبيره اللي عندك. عشان كده يا شباب احنا هنا هنرجع نكرر تاني اهميه ان يكون عندك انبوتس قويه، اهميه يكون عندك داتا قويه على الاكونت بتاعك. ما تستعجلش على النتائج، ما تستعجلش على نتائج في جوجل ادز. ابني داتا قويه والله هتنبهر من الاداء. تمام. طيب كده كونفرجن فاليو. برضو في حاجه سريعه انا نسيت اتكلم فيها، الكوست التارجت سي بي اي والتارجت رو از. لو انت عندك داتا حلوه قبل كده ازاي تحط التارجت رو از او التارجت سي بي اي؟ تارجت سي بي اي يعني انت تقول له انا عاوز احقق المبلغ ده كل مبيعه انا عاوز احققها. يعني هات لي ده المتوسط بتاع كل مبيعه انا عاوز اجيبه بيها. تارجت سي بي اي لو حطيت له هنا 20 جنيه كاني بقول له يا جوجل انا عاوز اجيب متوسط الاوردر بتاعي اللي انا بجيبه تكلفه الاوردر 20 جنيه. تمام. ده تارجت ممكن يطلع عنه ممكن يقل عنه على حسب الانبوتس اللي انت مديها له والداتا والارقام وشغل الاكونت بتاعك والكواليتي سكور وحاجات كتير قوي. بس يا شباب هنا هسال سؤال ليكم، حد يعرف بناء على ايه بحط التارجت سي بي اي؟ يعني ليه ما اقولش هنا 50 جنيه؟ ايه اللي هيفرق؟ ليه ما اقولش هنا جنيه؟ طب ما احط له جنيه عادي او ريال او دولار. حد يعرف ايه الفرق او ازاي انا ابقى ماشي بناء على علم انا وبعمل الكلام ده؟ ماشي. احمد قال لي الهيستوري داتا، الهيستوريكال داتا. فهد قال لي المناسبه اهم شيء الميزانيه المناسبه. صحيح ايوه على فكره مظبوط يا فهد. محمد قال لي التستنج فيس فيرست ماكسمايز كونفرجن اند تشيك تارجت سي بي اي. ماشي. الميزانيه اللي عامل بيها الاكونت بيزن هيستوريكال داتا افريج كوست بير كونفرجن من الهيستوري. حلو قوي حلو قوي حلو قوي. على فكره في ناس كتير منكم ما شاء الله جاوبت صح وده حاجه مخليني مبسوط جدا. طيب احنا بنعمل كده يعني احنا بنرجع للاكونت اخر 30 يوم. ويفضل اخر 30 يوم يا شباب عشان كذا حد بيقول هيستوريكال داتا بس لا، ارجع اخر 30 يوم. خليك بالداتا القريبه عشان الدنيا تظبط معاك وتكون ماشيه حلو. انت مثلا هترجع اخر 30 يوم على الاكونت بتاعك. انا مش عارف اطلع تاني هنا عشان ما اعطلش الدنيا هنا وما اوقفش الوقت. هترجع تبص انت جايب مثلا كام كونفرجن. انا جايب مثلا اخر 30 يوم جايب 200 كونفرجن. تمام 200 مبيعه. ارجع روح بص على الافرج سي بي اي او السي بي اللي انت جايب بالمبيعه كوست بير اوردر او كوست بير كونفرجن انت جايب بالمبيعه. سي انا جايب المبيعه مثلا جايب الافرج ب 50. يلا ب 50 جنيه يلا مش مشكله. تمام انا جايب ب 50 جنيه. فخليك منطقي خليك منطقي وقلل الرقم ده. قلله مثلا بنسبه 10% او زوده بنسبه 10%. ما تبعدش كتير قوي. او سوري يا شباب ده سي بي اي فقلله لو انت هتقلل او هتخليه زي ما هو. قلله بنسبه 10% شويه خليه زي ما هو زي المبلغ الرقم اللي انت جايبه عشان الاكونت بتاعك يفضل شغال كان تشتغل. طيب انت دلوقتي خليته 50 جنيه خلاص او 50 ريال او 50 دولار هيبدا يشتغل والدنيا زي الفل. طب لو انا جيت خلي بالكم التارجت سبيد ده متوسط تكلفه الاوردر او اللي انا عاوز اجيبه. لو هو اصلا في اخر 30 يوم جايب متوسط تكلفه الاوردر ب 50 جنيه وانا حبيت استذكى عليه واعمل يعني اعمل نفسي يعني بتحايل عليه مثلا بالبلدي كده وخليتها له 25 جنيه يلا مش مشكله. تفتكروا ايه اللي هيحصل؟ ممكن تجاوبوني تفتكروا ايه اللي هيحصل لو هو جايب الافريج تارجت سي بي اي اخر 30 يوم 50 جنيه وانا حبيت ابقى يعني اعمل اتحايل عليه اروح حطيت له 20 جنيه قلت له او 20 ريال قلت له انا عاوز تارجت هنا. حلو قوي مش هيسحب مش هيصرف. وانت ايفن سبند نوت انف جود.
تو كومبليت، نستبعد فتره الديلي وناخد 30 قبلها. ممكن ما يجيبش نتائج ويصرف على الفاضي. صح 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 يا شباب. الاكونت لو زنقته قوي تحت، ودي من الاسباب اللي بتخنق الاكونت، اللي بشوف ناس كتير قوي شغاله بيها، يبقى هو اصلا الافرج تارجت سي بي اي، الافرج سي بي اي بتاع اخر 30 يوم مثلا 50 ريال سي مثلا، الاقيه مثلا عامل التارجت سي بي اي حاطه لي 10 ريال او 15 ريال، على اساس ان جوجل اصلا هيسمع منه فعليا ويروح يجيب له الرقم ده. لا لا لا، جوجل بيكون شغال بناء على بيزد الهيستوريكال داتا، وبيدرس العملاء ومش عارف ايه وحاجات كتير جدا. فخليك منطقي وما تبعدش عن الرقم ده، خليك منطقي وما تبعدش عن الرقم ده. تمام. هي فعلا الشباب مش هتظهر بنسبه كبيره جدا، او لو حتى ظهرت هتلاقيها بدات تظهر وما تجيبش اي كليكس، وفي الاخر هتروح تخبطك كليكايه واحده هتخبطها لك مثلا بالمبلغ اللي فات ده كله. يعني ممكن تلاقي كان بتصرف بالراحه مثلا تظهر مثلا 1000 ظهور مش عارف بكره كام بكره كام بعده، تروح تلاقيها مثلا رحت خبطك كليكايه واحده في ثالث يوم ولا ثاني يوم، عشان جوجل بس شايفه ان هي فيها بوتنشال ان هي تجيب لك بسعر حلو. هوب تلاقي نفسك دافع مثلا 100 ريال ولا 200 ريال على اساس انك ما جبتش حاجه خالص. ده برضو كيس تاني ممكن تحصل من جوجل. والكيس اللي هي مرجح ان هي تحصل ان هو مش هيتحرك. تمام. طيب. نفس الكلام برضو على جزئيه اسف يا شباب. نفس الكلام برضو على جزئيه الكونفرجن فاليو. نفس الكلام. انت بتبدا هنا تحط له ريتيرن اد سبنت او تارجت رو ادز. وباي ذا واي الشباب اللي مش عارفين معانا التارجت رو ادز بيتحط ازاي في جوجل ادز، انت هنا بتحط له رقم وبتقول له انا عايز احققه ال 100%. عشان الناس اللي شغاله في السوشيال ميديا بتساوي 1%، او اللي هو واحد رؤاس واحد. عاوز رؤاس خمسه حط له 500%. جوجل ادز، جوجل ادز بيمشي بالطريقه دي. تمام. اتمنى تكون الفكره وضحت. طيب هنا الكليكس زي ما احنا اتكلمنا، انا باوبتمايز على كليكس وانا هحط له ماكسيمم سي بي سي. ولو انا عاوز اخليها مانيوال بايدي على كل كيورد، بدخل على الكيوردز نفسها في الاد جروب وبقول له انا عاوز الكلمه دي اظهر بيها ادفع عليها كذا، والكلمه دي كذا، والكلمه دي كذا، وهكذا. طيب الامبريشن شير، الامبريشن شير، حد عارف الامبريشن شير؟ حد فيكم عارف الامبريشن شير يا شباب؟ طيب زي الفل. الامبريشن شير بكل بساطه هو انت بتقول لجوجل، انت هنا مش بتركز على مبيعات، او مش ما تركزليش على مبيعات، او هو اوريدي هيجيب، هي بتنفع في حالات كتير جدا ممكن نبقى نتكلم عليها. انت هنا بتقول له لجوجل انا عاوز اظهر، انا عاوز اظهر، انا عارف انا بعمل ايه، انا عاوز اظهر. وفي استراتيجي انا كنت شغال عليها مع الشباب، الشباب معايا هنا معانا في السيشن يا شباب برضو باي ذا ويل كنت اتكلمت عليهم في اول السيشن لما بدانا. كنا شغالين على استراتيجي اصلا كانت هدفها بيزد اون امبريشن شير. احنا عاوزين نظهر ومالكش دعوه يا جوجل، احنا عارفين احنا بنعمل ايه. تمام. امبريشن شير انت بتقول لجوجل انا عاوز اظهر، فهنا بيبدا يختار، يقول لك يسالك انت وير دو يو وونت يور ادز تو ابير، انت عاوز اعلانك يظهر فين؟ قول لي. انت عاوزه اني وير اون ريزلت بيج، في اي مكان سواء فوق او تحت او اخر الصفحه، ولا عاوز اعلانك يظهر في اوائل النتائج اللي بتظهر، اول كام نتيجه بيظهروا في الاعلانات وكده، ولا عاوز الاعلان بتاعك ابسولوت توب اوف ذا ريزلت بيج، بالفعل انا عاوز يظهر في اول الصفحه مش عاوز ينزل على اول الصفحه. تمام. طيب خلاص كده احنا اخترنا. زي مثلا انا قلت له جوجل انا عاوز ابسولوت توب اوف ريزلت بيج، انا بالفعل عاوز يظهر مش عاوز يتحرك من اول الصفحه. هنا بيقول لك انت عاوز يظهر بنسبه كام في الميه، يعني من كل امبريشن، الامبريشن شير يا شباب ده معدل نسبه الظهور، يعني من كل مثلا 100 عمليه بحث على الاعلان ده انت ظهرت كام مره. تمام. فانت عاوز لما الكلمه اللي انت ظاهر بيها دي في جوجل ادز مثلا افضل شنطه رجالي مثلا، انت عاوز لما 100 شخص يبحثوا بالكلمه دي تظهر كام مره من 100؟ في حد ممكن يقول انا عاوز اظهر 90%، 90 9 مرات تقريبا. في حد تاني ممكن يقول انا عاوز اظهر 50 مش عارف 60. في حد ممكن يقول لك انا عاوز اظهر 100%. هل ده رقم منطقي؟ انا شايف ان هو منطقي، بس لو في حالات مختلفه زي ان انت شغال في البراندد واحيانا بتقف والله. بس ابدا ابدا جرب. بس انا شايف ان ال 100% احيانا بتيجي، واحيانا بنسبه كبيره قوي الكامبين نفسها بتقف خلاص مش هتتحرك عشان انت اجبرته ان هو يحقق هدف، وخصوصا كمان لو انت مش مديله بادجت محترمه، لو انت مش مديله بادجت محترمه. تمام. فلو انت عاوز تخليها 100% او 90% او الارقام الكبيره دي، اتاكد ان انت مظبط عندك الكواليتي سكور، اتاكد انت مظبط عندك البيت، جزئيه البيت، اتاكد انت مظبط كل حاجه حرفيا عشان جوجل خلاص تكسب المزاد، تدخل تكسب المزاد. تمام. وباي ذا واي يا شباب، في ناس بتشتغل بالطريقه دي، انا حبيت اقولها لكم على كامبين البراندد، بيبدا يطلع بيها على كامبين البراندد. تمام. هنا بيقول لك اديني الماكسيمم سي بي سي، اقصى حد انت عاوز تدفعه علشان تظهر هنا لكل مقرة.
على حسب برضو زي ما احنا قلنا، انت بتروح الكيورد بلانر بتشوف السي بي سي بتاعك عاوز تظهر بكام، او المتوسط بتاع 5 جنيه 10 جنيه 20 براحتك، وابدا حطه وابدا جرب. بس غالبا يا شباب للامانه ابسولوت توب اوف ريزلت بيج مع ال 100% بنسبه كبيره قوي مش بتكون كويسه، غير في حالات مختلفه زي ما احنا قلنا من شويه ان انت بتخليها براندد وبتكون مظبط الكلام ده كله، وحاجات تانيه كتير جدا. تمام. ففي ناس مثلا يخليها 50% 60% والكلام ده كله، وعلى حسب برضو طريقتك والشغل اللي انت هتشتغله. طيب الحاجه اللي كنت هتكلم فيها دلوقتي برضو، معلش مش سامعين دوشه جنبي او حاجه؟ طيب خلاص زي الفل. وبعتذر جدا عن اي دوشه جنبي. فهنا هكمل في اخر حاجه احنا كنا بنتكلم فيها، اللي هو اكونت شغال عليه داتا اصلا اكزيستنج داتا، اكزيستنج اكونت سوري. فاحنا زي ما اتكلمنا دلوقتي انك بتبدا توبتمايز على الماكسمايز كونفرجن، الماكسمايز كونفرجن فاليو، ويفضل نصيحه مني ما ترجعش على السي بي سي. تمام، ما تروحش على السي بي سي خالص لو الاكونت عندك اوبتمايزد وبجيب داتا عندك. طيب حاجه تانية كنا هنتكلم فيها، احنا اتكلمنا تقريبا في كل حاجه احنا هنتكلم فيها. انا هنا ممكن اسمع اسئلتكم في الحته دي، وبعدين هنشرح ازاي نعمل سكيلنج بالبيدنج استراتيجي. شباب هنا الاسئله براحتكم لو حابين تسالوا. طيب انا هنا في حد سالني ازاي، داليا بتسالني ازاي اعرف الرواز منطقي ولا لا. قصدك من ناحيه ايه يا داليا؟ قصدك التارجت اللي انت بتحطيه منطقي ولا لا، ولا قصدك ايه، ولا الرواز اللي راجع من الاعلان وكده؟ ممكن شرح اكتر ليها. تصرف كليكايه ب 100 ريال وانا حاطط تارجت؟ لو انت حاطط تارجت على ايه؟ لو انت حاطط تارجت مثلا على السي بي اي، ولا لو انت حاطط تارجت للكليكس نفسها، الماكسيموم نتفليكس؟ لو انت حاطط تارجت سي بي اي، اه على فكره ممكن تصرف كليكات ب 100 ريال لو انت حاطط سي بي اي ومش مديله، ما عندوش انبوت داتا قويه والكلام ده كله. هل الاضافه اللي موجوده على سله كافيه للكونفرجن ولا لا؟ سي ام اس مظبوطه حلوه قوي. يعني لو الرؤاز 200 ده كويس ولا لا؟ ما هو انت بتحسبيها بقى بناء على البرودكتس اللي شغاله وانت صرفت كام، واصلا المارجن بروفيت كام، والتارجت رؤاز اللي انتوا عايزين تحققوا كام، الافرج حتى من جوجل. وبتتحسب بناء على كده. مش ده مش سؤال بيتسال لي انا، ده سؤال بيتسال ليكي بصراحه يا داليا. في حته الرؤاز، هل انت شايفه ان ال 200 دي رقم منطقي للبيزنس اللي انت شغاله عليه ولا لا؟ وفي اي بلد، يعني لو في مصر مثلا بنسبه كبيره الرقم ده مش منطقي. بس لو في البدايه بتاعت الاكونت عادي على فكره، يعني اتس اوكي، اتس اوكي ان البدايه تكون كده. واحده واحده بنبدا نوبتمايز. دي افضل طريقه لحساب جديد وبيصرف قليل. الماكسمايز كليكس، لو الحساب جديد وبيصرف قليل وحط له تارجت زي ما احنا اتكلمنا سي بي سي، وابدا اوبتمايز عليه. لو انت هتسالني على البيدنج استراتيجي، ممكن تشرح البيدز على كامبينز اب انستولز اند بي ماكس. نفس الفكره نفس الفكره شرحنا هنا اوفرول، بس هتكون نفس الفكره على الاثنين على فكره. لو كان لسه جديد واشتغلت مع براند اي كوميرس وعاوز نتائج معينه. معلش يعني ايه نتائج معينه؟ مش فاهم يعني ايه نتائج معينه. امتى نستخدم الماكس سي بي سي والماكس كليك؟ ما انت اصلا الماكسمايز كليك عبد الرحمن هتكون اصلا في هنا في البيدنج.
الماكس سي بي سي او الماكسيمم سي بي سي انت بتحط له تحت، بتامن بس بتعمل باك اب وراك في ظهرك، علشان لا قدر الله لو الاكونت حصل مزايده كبيره اصلا في اليوم ده، الاكونت ما يبداش، او جوجل لازم ما يبداش يصرف المبلغ كله على كليكايه واحده مثلا، الكلام ده كله. كامبين وزاوت كيوردز يعني ايه كامبين؟ كامبين وزاوت كيوردز لما احول الحساب من كليكس تو كونفرجن، هل متوقع اجيب نتيجه كويسه ولا لا، اظبطها ولا ازاي اظبطها؟ احنا شرحنا الكلام ده في الجزئيه اللي فات، الجزئيه اللي قبل اللي فات تقريبا، ان ازاي اصلا انت بتبدا بالماكسيمم او الماكسمايز سي بي سي، واحده واحده بتبدا تجرب وتست وتجرب الكونتنت وتجرب الكواليتي سكور وتظبطها ومش عارف ايه، حاجات كتير قوي، وتحقق على الاقل 30 كونفرجن داخل 30 يوم، وتبدا تعتمد على فكره انك تخليها ماكسمايز كونفرجنز. ايش؟ فهد بيسالني ايش افضل ممارسه في تحويل من استراتيجيه لاستراتيجيه ثانيه؟ طيب على حسب لو انت بتحول يا فهد الاستراتيجي نفسها من ماكسمايز كونفرجنز لماكسمايز كونفرجن فاليو مثلا، فغالبا مش تفرق كتير، يعني غالبا انت في نفس الزوم برضه بتاعت ان جوجل بيحقق، بس اهم حاجه تكون بتتراك الفاليو بتاعت كل كونفرجن عشان تعرف تحقق الهدف ده بس، وبتبدا تقيس الفتره اللي فاتت دي كلها انت جبت كام رؤاز مثلا او سي بي، وتبدا تحط الافريج. انما لو رحت لحاجه بعيده مثلا من كليكس الكونفرجنز، فانت محتاج تعمل اللي انا اتكلمت عنه قبل كده. طيب الرواز لو كان شغال من حوالي سنه كان بجيب اوردرز بس مفيش كميه. طيب انا لغايه هنا وهقف يعني يا شباب عشان نكمل برضو اخر جزئيه، انا خلاص خلصت على فكره، بتكلم بس هتكلم على اخر حته هي سكيلينج، وقولوا برضو لو انتوا حابين اشرح حاجه تاني علشان نبقى قفلنا جزء البيدنج. حل المشكله بتحصل في الماكس لما نيجي نطلع اسيت جروب تشتغل فيه، تقول لي خلينا في الجزئيه اللي احنا شارحينها دلوقتي، هنيجي البيماكس ان شاء الله السيشن الجايه. هل توصل المانيوال سي بي سي من انت عايز داتا حلوه؟ بص لو الاكونت عليه داتا حلوه يا احمد، لو الاكونت عليه داتا حلوه وكونفرجنز مش عارف ايه، ليه ترجع تاني سي بي سي؟ يعني ليه تروح سي بي سي؟ ممكن تشتغل كونفرجنز، ماكسمايز كونفرجنز، ماكسمايز كونفرجن فاليو، تارجت، الحاجات دي كلها تقدر تشتغل عليها. سي بي سي ممكن بناء على حاجات مختلفه، حاجه سريعه عشان انا ما كنتش قلت عليها، نسيت اقول عليها. لو انت شغال على اكونت وعليه داتا حلوه بس بتجرب كلمات مفتاحيه جديده، اتعامل معاها على انه اكونت جديد للكلمات دي بس، عشان تتست عليها وتجمع عليها داتا حلوه. تمام؟ حد فاهم ولا اشرحها اكتر؟ طبعا يا فندم. نعملها مره تاني. باي ذا واي يا شباب، ان شاء الله الكلام ده كله هيكون مشروح في الكورس اللي هنعمله ان شاء الله، خلاص في كورس باذن الله قريب قوي ان شاء الله في نص خمسه. الكورس ده هيكون ادفانسد، وفي كل الكلام ده هيبدا من البيجنرز لغايه ما ياخدك لمستوى حلو جدا في جوجل ادز، فما تقلقوش كل ده والله مشروح. وفي حاجه ان شاء الله في اخر السيشن هقولها لكم مفاجاه ليكم ان شاء الله. طيب جدا، حلو قوي. اشرح حلو. انا مش عارف احنا كنا بنتكلم على حته على ايه يا شباب، على اي جزئيه اللي انت بتقول اشرحها يا عبد الله معلش. انا فاكر ان انا كنا بنتكلم من شويه لو كيوردز جديده يا شباب مثلا تعامل مع الكيوردز الجديده. انا دلوقتي شغال على اكونت، المفاجاه غير الكورس يا مراد. المفاجاه حاجه ثانيه هتحصل ان شاء الله المره الجايه. لو انا شغال على اكونت يا شباب، وده ليكم كلكم برضه في الاستراتيجي، زي مثلا الاكونت ده، تعالوا نخرج كده بسرعه، هنروح نبص مثلا على الكيوردز برضه. باي ذا واي الاكونت ده بقى لي فتره جامده مش شغال عليه، بس الاسباب كتير، لان معظم الكلاينتس رفضت ان انا شير داتا زي كده. طيب تعالوا نبص على الاول تايم مثلا. سي مثلا انا هنا دي كلمات انا شغال على، انا شغال سي في نطاق الدومينز مثلا، انا ببيع دومينز على سبيل المثال. لو انا حبيت اجرب كلمات جديده زي مثلا الترابيزه مثلا المذاكره، وانا عارف ان هنا الحاجتين دول بعاد عن بعض، بس انا بدي مثال، مش عارف بيج لون، مش عارف ترابيزه قابله للطي والكلام ده كله، دي حاجات الاكونت ما عندوش عنها اي هيستوريكال داتا. طيب نعمل ايه؟ اتعامل معاها على انه اكونت جديد، اتعامل معاها بمبدا السي بي سي، اتعامل معاها انك تحط لها ماكسمايز سي بي سي وتحط لها ماكسيمم سي بي سي. تمام؟ وتخليها تبدا تصرف وتجيب لك انبوتس للداتا، وتبدا تشوف الكواليتي سكور، تبدا تشوف الكلام اللي احنا اتكلمنا عليه ده كله اللي فات، والهيدلاينز والحاجات دي كلها، وخلاص وانس ان انت اتاكدت ان الكلمات اللي بتجيب وخلاص الدنيا حلوه، ابدا دخلها معاهم على الخط، او ابدا لو عايز تخليها تكمل هنا في السي بي سي وتبدا تقلب الاستراتيجي بعد فتره معينه، تخليها ماكسمايز كونفرجنز او ماكسمايز كونفرجن فاليو، براحتك، ده الخيار ليك. طيب في شرح الام سي سي، ان شاء الله ده كله اصلا هشرحه في الكورس، يعني ان شاء الله ده كله هيكون مشروع في الكورس، وممكن حتى لو حابين نعمل لها سيشن سريعه الفتره الجايه نعمل لها عادي.
طيب انا كده هوقف الاسئله، هشرح بس الجزء الاخير سريعا ونبدا ناخد باقي الاسئله. تمام. طيب يا شباب، انا هتكلم على الجزئيه الاخيره بتاعه السي بي اي، سوري قصدي ازاي تعمل سكيل عن طريق البيدنج والكلام ده كله. تعالوا كده نروح الاكونت، هاخد اي حمله، اي حمله مش مشكله، ممكن ابص على اي حمله سريعا، بس انا عاوز اوضح او اوصل الفكره. تعالوا مثلا ناخد بسم الله، تعالوا مثلا ناخد الكلام ده. تمام. ده فيديو مثلا، كان بين فيديو مش مشكله. هنا مثلا عامل ترابيزه مش مشكله. طيب، ازاي تعمل سكيل الارقام بتاعتك من خلال البيدنج استراتيجي في جوجل ادز؟ بص، هو الامانه في طرق كتير ممكن تعمل بيها سكيلينج لجوجل الاكونت بتاعك، بس دي برضو من ضمن الطرق اللي احنا بنعمل بيها سكيلينج على الاكونت وكده. ايه هي الطريقه دي؟ انك بتشوف البيدنج بتاعك، الاستراتيجي اللي انت شغال بيها اخر فتره. انا هنا شغال بماكسمايز كونفرجنز، تمام. هرجع اشوف انا جايب الماكسمايز كونفرجنز، هل انا بجيب كونفرجن مثلا اخر فتره؟ انا هنا الاكونت ممكن يكون معلوش كونفرجنز، او الكامبين ما عليهاش كونفرجنز، بس تخيل الرقم ده 100، تخيل انا جايب 100 مثلا اخر 30 يوم. ابدا بص بقى على الداتا اخر، بدل 30 يوم خليها مثلا لاست، هنا لاست 13، اخر 30 يوم، بعدين تخليها مثلا اخر 60 يوم، بعدين تخليها اخر 90 يوم، وابدا بص هل الارقام متقلبه ولا الارقام ثابته. طب حاسس ان الارقام ثابته قدامك، تعالى جرب خليها، اديها تارجت سي بي اي. ليه لا؟ واي نوت انك تديها تارجت سي بي اي. هتروح تبص على الافرج سي بي اللي انت بتجيبه بكام، وابدا واحده واحده اديها تارجت اقل من التارجت اللي هي جايباه. يعني هي جايبه مثلا التارجت سي بي ب 20 ريال سي، طب وانت شايف مثلا الافرج جايب 20 ريال، طب اديها 19، اديها كده تارجت سي بي اي 19، واستنى عليها وقت، هتلاقيها بدات تنزل بنفس المبلغ اللي تصرفه بنفس الكونفرجنز، بتقل في التارجت في الافرج سي بي اللي هي بتجيبه لك. في كيس برضو كنت شغال عليها، الاكونت وصل من، بسبب التارجت سي بي اي الاكونت وصل من 50 ريال، كان سي بي اي شغال بيها، وصل تقريبا لحوالي 30 او 32 ريال، بسبب بس الطريقه دي، بسبب ان انا بعمل اوبتمايز على البيدنج. طيب، انت هنا اتكلمنا على طريقه. طيب في حاجه تانية برضو ممكن نكون نتكلم عليها في الحته دي، اللي هي الماكسمايز كونفرجن فاليو. تعالوا نتخيل ان انا هنا، يا شباب انا هعمل التارجت من هنا، سيت تارجت كوست بير اكشن، مثلا انا جايبه هنا بره قلت ب 50 او مش عارف ب 30 ايا كان، نقول ب 50، انا هنا هروح اديله مثلا 40. تمام، واجرب خليها ماشيه. تمام، وابدا اوبتمايز واحده واحده. لو حسيت ان الدنيا وقفت منك بعد ما عملت الحركه دي مثلا في خلال من 4 ل7 ايام، ارجع تاني للبيدنج اللي انت شغال بيها، ارجع تاني للسعر اللي انت شغال بيه اللي هو ال 50، خلاص رجعها تاني. بس مهم قوي، مهم قوي ما تنزلش كتير قوي عن التارجت لو انت شغال سي بي اي. يعني ما تحاولش برضه تتحايل على جوجل وتنزله من 50 ل 20 جنيه، لا ما تعملش كده. ولازم تكون بتجيب على الاقل 30 كونفرجن اخر 30 يوم، والسي بي اي او الرؤاس بتاعك مستقر، والبادجت الحالي بتاعك شغاله بتصرف، مش واقفه، مش شايف ان هي بتصرف لها مثلا 5 دولار او 5 ريال من 20 ريال انت حاطط لها بادجت، او 100 ريال مثلا على سبيل المثال. تمام. فانت هنا هتبدا تقلل التارجت تدريجيا، الدنيا ماشيه معاك قلل، الدنيا ماشيه معاك قلل، اللي هو في السي بي اي اللي هو تكلفه الاوردر. تمام، زي الفل. في طريقه تاني انت ممكن تعمل بيها الموضوع ده، لو انت شغال على الماكسمايز كونفرجن فاليو. هنا اهو ادي كونفرجن فاليو، في طريقه انك ممكن تحط تارجت رؤاز، اهو بيقول لك اديني تارجت رؤاز. لو انت شغال ومش عامل تارجت رؤاز، هتروح تبص زي ما احنا اتفقنا على الرؤاز اللي انت بتجيبه، الافرج رؤاز. انت بتجيب 300% رؤاز، تعالى هنا مثلا اديله 320%. تمام، 310%. واحده واحده، وابدا يطلع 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 لغايه ما توصل ل 400 وال 500 براحتك لو انت حابب، ولو انت شايف الدنيا ماشيه معاك حلو وسكيلابل. تمام. طيب، لو انت شغال والاكونت بتاعك بيجيب رؤاز، يعني مثلا تعالوا نتخيل ان كان بيدي 320%، وانا مشغلها بقالي فتره وهي جايبه لي الرؤاز ب 400%، يلا ابدا اتحرك على طول من 320 ل 400، حطها كده قدام ال 400 على طول وش. تمام، واحده واحده ابدا ارفع 400، 410%، 420%، وهكذا. تمام. طيب انا شرحت هنا الماكسمايز كونفرجن، الماكسمايز كونفرجن فاليو.
مش عارف انا في حاجه تاني برضو في الحته دي كنت عايز اقولها لكم تقريبا. ومن ضمن السكيلنج برضو انك تزود بادجت، يعني زود شويه بادجت، بس ما تزودش بادجت كتير يا شباب، ما تزودوش بادجت كتير يا شباب. البادجت تقريبا من 10 20% على الاقل كل 4 ل 7 ايام في جوجل ادز. تمام. انا هنا خلصت الموضوع بتاع السكيلنج، اتكلمنا فيه بسرعه. اتمنى اكون وصلت الفكره اللي انا عاوز اقولها. لو حد مش فاهم يقول لي عيد تاني. لو احنا خلاص كده استاذنكم قولوا اسئلتكم عشان نجاوب عليها ان شاء الله نقفل السيشن بتاعتنا باذن الله. هل تغير الاستراتيجيه هيأثر على نتائج الحمله؟ يعني هترجع تاني تتعلم؟ بص يا سيدي، على حسب. تغير الاستراتيجيه لو انت تقصد بيه، معلش السؤال فاهم يعني. لو انت بتعمل استراتيجي برضو حاجه حابب اقول عليها، ابدا اشتغل اكسبيرمنت يا شباب، ابداوا اشتغلوا اكسبيرمنت. جوجل فيها فيتشر لطيفه جدا وحلوه اسمها الاكسبيرمنت، انك بتعمل تجربه قبل ما تبدا تنتقل فعليا للهدف. يعني مثلا لو أنا شغال ماكسمايز كونفرجن فاليو او ماكسمايز كونفرجنز وعاوز اجرب الفاليو، ابدا اعمل اكسبيرمنت خليها 50 في 50 50، وخلي الاثنين شغالين. خلي الاثنين شغالين، شوف مين اللي هتظبط معاك اكتر، والافضل اعمل لها ابلاينج. آه هل تغيير الاستراتيجيه هيأثر على نتائج الحمله؟ جاوبت على الكلمه دي، بس برضو لو انت مخليها استراتيجي كبيره زي مثلا من الكليكس استراتيجي، يعني فرق كبير من الكليكس للكونفرجن، انت نقلت من هنا لهنا، فما تنقلش على طول طبعا زي ما احنا اتكلمنا. ممكن ترجع اللي فات ان شاء الله السيشن مسجله، ابدا ارجع الحته دي، هتشوف احنا ازاي بننقل من دي لدي، ازاي بناء على ايه، بناء على اخر مثلا 30 يوم بيكون في كونفرجن 30 كونفرجن، بناء ان في داتا مستقره، بناء مش عارف ان الدنيا ماشيه كويس، بناء ان عملت اوبتمايزيشن بتاعي، الحاجات دي كلها. ايه السبب ان السي بي اي مش مستقر، يوم غالي ويوم عالي؟ الكلام ده كله على حسب العوامل التانية اللي احنا اتكلمنا عليها في بدايه السيشن. الفاونديشن، مرحله الاساس نفسه بتاع الاكونت، والاستراكشر، والكي ووردز اللي انت شغال عليها، والمنافسه، والامبريشن شير بتاعك، والبادجت انت بتصرفه، حاجات كتير جدا. الموضوع ده اصلا محتاج له اوديت، يعني ممكن تقعد تعمل اوديت للاكونت حرفيا او مراجعه. ده اللي بتقول ايه العوامل اللي تخلي السيرش كامبين ما تصرفش البادجت بتاعتها، غير ان اكون محدده له السي بي سي او السي بي غير منطقي. على حسب، ممكن يكون كيوردز ما لهاش بحث كتير. على حسب، ممكن يكون انت واخد داليا واخده رانك قليل قوي في الكيوردز اللي انت حطاها، اللي هو السكور. حاجات كتير برضو جدا. عمرو، ايه المفاجاه اخر السيشن هقولها دلوقتي؟ حاضر. طيب لو حساب جديد وفي كلمات جايبه كواليتي سكور عالي لكن ما فيش جايبه كونفرجن، اقدر مثلا اسكيل على الكلمات دي في اد جروب لوحدها؟ احنا قلنا حساب جديد هدفك تلم داتا في البدايه يا عمر، وابدا اوبتمايز على الكيوردز، وابدا اوبتمايز على الكيوردز انت بتقول لي كويسه، ابدا اوبتمايز على الكونتنت والكلام ده كله. واحده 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 مع مرور الوقت، شوف السي بي سي بتاعك بكام، وشوف انت شغال بقالك كام فتره، وابدا اعمل الاوبتمايزيشن بتاعك. بس ما تنقلش على الكونفرجنز لو انت مش جايب على الاقل 30 كونفرجن اخر 30 يوم. ده من رايي، ما فيش حاجه علميه بصراحه في الحته دي، ده من رايي انا اللي جربته في كذا اكونت. تمام. عاوز تديها تيستنج اكسبيرمنت مثلا، لو تبدا تقسمها 50 50 زي ما اتفقنا، وتقسم البادجت وتخلي التاني تشتغل بفيدنج استراتيجي مختلفه، اعمل كده جرب. هي مشكله الميزانيه المحدوده بتاثر على الحمله؟ طبعا طبعا، في المنافسه بتاثر على الحمله. عبد الرحمن، ايه اللي يخلي الكامبين تفضل اكتر من نصف 100 جنيه وهي كامبين اصلا البادجت بتاعتها 120؟ 1200. ما احنا قلنا ممكن بناء على الحاجات دي كلها، احنا قلنا شوف راجع البيدنج، راجع المزايد اللي انت حاططها، شوف المنافسين مين دخل معاك الماركت الجديد، شوف في حد مزايد عليك ولا لا، شوف السي بي اي اتضرب، السي بي سي سوري اتضرب ولا لا، تكلفه النقل نفسها عليت قوي ولا لا، شوف الامبريشن، شوف الكليكس بتاعتك، شوف السي تي ار. ارجع اللي قبله، ارجع اللي قبله، حل واحده واحده، شوف اللي اتضرب. تمام. روح شوف الامبريشن شير بتاعك، شوف اللي هي الاوكشن انسايتس، حاجات كتير جدا. سريعا جدا جدا جدا، الفرق بين البرفورمانس ماكس والديماند جن. البرفورمانس ماكس هي الكميه اللي بتظهر في كل البليسمنت السعرين بتاعت جوجل، وجوجل عاملاها جديد، من ضمنها بتظهر في الشوبينج والسيرش واليوتيوب والحاجات دي كلها. الديماند جن بتظهر في اليوتيوب بنسبه كبيره جدا، وبتحط لها فيديوز والكلام ده كله، او بتحط لها صور وبتظهر في الاماكن بتاعت اللي هي زي الديسبلاي والكلام ده كله. بس تعرف كواليتي سكور الخاص بالويب سايت هتلاقيها في الكيورز، ادخل على الكيورز عندك هتلاقيها، او ما لقيتهاش ادخل على الكولمز او الاعمده عندك وشغلها. طيب انا هضطر خلاص كده، يعني انا بالنسبه لي شايف ان هجاوب على الاسئله دي وخلاص كده هقف ونقول المفاجاه وخلاص كده.
استاذنك كويس سكور تمام. بالنسبه للكامبين شوبينج، اه الشوبينج شغاله كويس ما شاء الله في السعوديه وفي الخليج وكل ماكس كليك. لو كان جد هيجيب لي 30 كونفرجن عشان اقدر بعد كده اشتغل ماس كونفرجنز. اه سؤالك بالظبط يا محمد، وده بناء على خبرتي بصراحه. تمام. تفاصيل الكورس يا عبد الله هنزلها في الجروب ان شاء الله. طيب لو حساب جديد وفي كلمات جايبه كويس سكور عالي لكن مش جايبه كونفرجن او مش جايبه كلمات مش هجاوب لوحدها، انت سالتني السؤال ده على اسماء المنافسين. هل من الافضل في رايك اضيف كلمات المنافسين كنيجاتيف كيورد؟ بصراحه السؤال ده انا شايفه سؤال ممتاز جدا حرفيا. يا جماعه السؤال ده بجد ركزوا فيه. صاحبنا هنا بيقول لو انا براجع السيرش تيرمز بتاعتي في جوجل ادز ولاحظت وجود كلمات بحث كتير فيها اسامي المنافسين بتوعي، ايه رايك؟ هل افضل اضيفها كنيجاتيف ولا لا؟ الرد بتاعي في الحته دي الافضل انك تضيفها كنيجاتيف، خصوصا لو انت شغال في كلمات زي كلمات اللي هي النون براندد والكلام ده كله. ضيفها نيجاتيف عشان المنافسين، يعني كلمات المنافسين بتبدا ترفع عليك المزايده بشكل كبير جدا وبتعلي عليك اللعبه. ممكن تبدا تعمل حاجه صايعه جدا ان انت تخلي كامبين اسمها الكومباكتورز كامبين وابدا زايد براحتك عليهم، بس ما تدخلهاش عندك وتضرب الدنيا في الكامبين اللي شغال النون براندد او البراندد. خلي بالك خلي بالك خلي بالك من الحته دي. خلي بالكم كلكم يا شباب. كيف اعرف المنافسين عن الكلمات ومين بيظهر اول وثاني؟ اللوكشن سايتس. طب انا مش عايز ازود الميزانيه، في حل مش عايز، في حل غير ان ازود الميزانيه؟ اتكلمنا على التارجتس بتاعت السي بي اي والبيدنج والرؤاز. اختار الاعلى بحثا نختار بناء على ايه؟ حلو جدا السؤال ده. بصراحه السؤال ده صاحبنا هنا احمد بيقول لما اختار الكلمات البحثيه اختار الاعلى بحثا نختار بناء على ايه. هو سؤال بصراحه اجابته هتطول جدا جدا جدا، والله انا مجهز ليها اصلا فيديو كامل ازاي تعمل بحث عن الكلمات المفتاحيه ادفانسد، وازاي تقسم الكلام ده كله، وازاي تختار الكلمات الصح عشان ما تقعش في فخ ان الكلمات بتجيب بتصرف كتير ومش عارف مش بتجيب او العكس والكلام ده كله، اللي هي مش بتصرف خالص والحاجات دي كلها. والله باذن الله في الكورس يعني انا مجهز الكلام ده حرفيا، بس فعلا هتاخد وقت مني كبير جدا. كيف اعرف المنافسين؟ النظر اول تاني قلنا الكلام ده 2500 في الشهر لبراند بيبيع اجهزه كهربائيه، كافيين ولا لا؟ ما تسالنيش انا في حته كافيين ولا لا، روح بص على كيورد ريسيرش بتاعك. دي لعبتك انت، ده جزءك انت، ده التاسك بتاعك مع البراند اللي شغال معاه. روح بص على الكيوردز بتاعتك بتجيبها ازاي. الماكس تكلفه بكل بساطه تكلفه النقره، الماكس سي بي سي والافرج سي بي سي مش عارف ايه، وابدا بص بقى براحتك في الحته دي. كمان لو انت كل حمله لوحدها وابتعد عنهم اذا السوق ما فيه ميزانيه قويه. دايم اسوي حمله للبراند. اه يا فهد، انا اسوي حمله ونفس ضعيف في السي ولا متابع الميزان. اه هنا فهد بيتكلم بيقول ان هو بيعمل ايه تقريبا. بيقول لك كلمات نفس كل حمله لوحدها وبتاعت حلو. اه الكلام اللي انت بتقوله ده مظبوط يا فهد، صح كده. طيب محمد خليفه، امتى ازود او اقلل البادجت من غير ما اذي السي بي اي؟ ما احنا قلنا يا محمد، انت بتبص على الهيستوريكال داتا عندك اخر 30 يوم واخر 60 و90 وتشوف هل الارقام مستقره ولا لا عشان تبدا تزود تظبط او تقلل وتزود. ولو انت قصدك على البادجت فالبادجت هتبدا تزودها بنسبه من 10 ل 20% كل من 4 ل 7 ايام. ده اللي انا شايفه منطقي بصراحه بالنسبه لي. تمام. ما عدا برضه يا شباب في موضوع البي ماكس، ما حدش يعمل كده في الباكس ويرفع رفعه كبيره قوي في البادجت، بالتحديد في البرفورمانس ماكس. ما حدش يعمل سكيل في الميزانيه بشكل رهيب مره واحده عشان البرفورمانس ماكس من اكتر الكامبينز اللي لما بتخرب بالمره ما بتعرفش تشوف، لا يعني ما بتعرفش تشتغل حرفيا. ممكن تعمل الحركه دي في الشوبينج مثلا، كامبين مثلا شغاله حلو في الشوبينج ستاندرد شوبينج، سيرش مثلا لو شغاله كويس معاك، بس البرفورمانس ماكس لو اديتها رفعه بامبنج بطريقه رهيبه مثلا 50% ولا 70%، هتلاقي الكامبين بدات اهم حاجه تفرتك المبلغ، اهم حاجه تضيعه حرفيا. فخلي بالكم من الكلام ده كله. كلمات الموصيف حمله لوحدها حمله لوحدها حمله لوحدها، ما ندخلهاش في جروب خالص. طيب انا هنا خلصنا السيشن بتاعتنا وجاوبنا على كل اسئلتكم. بتمنى ان شاء الله السيشن تكون مفيده وفادتكم، حتى لو طورت المعلومات عندكم بنسبه 1% انا هكون مبسوط جدا. دلوقتي انا في كانت مفاجاه كنت حابب اقول لكم عليها، او مفاجاتين. المفاجاه ربنا يكرمك يا فهد، ربنا يكرمكم جميعا. المفاجاه الاولى اللي هي بنتكلم فيها ان شاء الله ان هيكون في معنا كورس هعلن عنه ان شاء الله على الجروب. تمام. الشهر نص الشهر الجاي ان شاء الله نص 5 هينطلق، هنزل كل الداتا وكل تفاصيل الكورس. تمام. المفاجاه اللي هتحصل قريب قوي اللي هي تقريبا خلال الاسبوع الجاي ده ان شاء الله، ان احنا هنعمل سيشن مكثفه عن جوجل ادز، هتكون مدتها تقريبا 4 ساعات او 3 ساعات.
هتكون بيت سيشن عشان نضمن ان هي تكون مدخله الناس اللي عندها او حد عنده حافز ان هو يتعلم بجد، وتكون المعلومات بجد قيمه، ونحاول نسعى ان احنا نخلي فيها معلومات يعني قيمه زي ما بيقولوا كده. هنشرح فيها حاجات مكثفه جدا، زي ازاي تعمل الكيورد ريسيرش بتاعك، ازاي تقدر تقرا المنافسين بتوعك، ازاي مش عارف تسوق تعمل كامبين من البدايه، ازاي تراجع الكامبين، ازاي تبص على الاداء. وبالنسبه للشباب اللي من مصر، ازاي تعمل فيزا بطريقه ان شاء الله بسيطه جدا وسهله وكويسه، تدفع بيها في جوجل ادز عشان تعمل اكونت ليك او الكلام ده كله، ومن غير يعني حرفيا مش تدفع اي فيز، هو المبلغ بس بتاعك اللي انت هتشتري بيه الفيزا او اللي هتعمل بيه الفيزا. واشرح حاجات كتير جدا، واشرح ازاي تكتب كونتنت بالاي اي وحاجات كتير جدا. السيشن هتكون تكلفتها قليله جدا، لسه ما حددتهاش بصراحه، بس مش هتكون كتيره، لان انا عارف ان اللي هيدخل السيشن دي بجد الناس اللي هي المبتدئه، من الناس المبتدئه لغايه الانترميديت او المتوسطين، اللي يعني معظم الناس داخله برضه معايا هنا. وبالنسبه للادفانسد، الناس اللي هي قويه جدا في جوجل ادز ومحتاجه حاجه قويه جدا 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 ابعد الحدود، ان شاء الله الكورس بقى ان شاء الله. فهراعي جدا ان شاء الله السيشن تكون سعرها مش غالي والكلام ده كله. فده بس كده الحاجتين اللي كنت عاوز اعلن عنهم، وبس كده. حد عنده اي حاجه قبل ما نقفل؟ شكرا يا محمد حبيبي. ربنا يكرمكم يا رب، ربنا يكرمكم، ربنا يكرمكم جميعا. شكرا فارس، محمد فارس حبيبي. ربنا يكرمكم يا رب. العفو، العفو على ايه؟ بتمنى اكون فدتكم والله، لو ب 1%، لو ب 1% انا بكون مبسوط جدا. يا رب، يا رب. شباب بعد السيشن ان شاء الله انا هفتح الجروب، في حاجتين هعملهم. حاضر، حاضر يا احمد، لسه كنت هقول كده حالا. حاضر، هفتح الجروب بعد السيشن يا شباب ساعه، هسيب لكم الساعه دي تسالوا لو في عندكم اي اسئله، وهنزل بوست على الفيسبوك، هستاذنكم تسيبوا لي ريفيوز عليه عن السيشن النهارده كانت عامله ازاي والكلام ده كله، علشان ان شاء الله ان شاء الله نطلع ان شاء الله السيشن الجايه تكون افضل وافضل وافضل. فهستاذنكم ادخلوا على البوست، شوفوا الريفيو او الفيدباك اللي عندكم اعملوه، وان شاء الله نتقابل السيشن الجاي باذن الله. السيشن مسجله. شكرا جدا ليكم، شكرا جدا ليكم. السلام عليكم.